راني عين هنا عين لهيه. حالف اليوم لا قال لك والله ما تروحي، وانا علاه نخلي خويا ما ياكلش؟ جبت كاع هاد المواد الطبيعية باش ما نطيبش وما ياكلش خويا. لا، طيبي. كاينه اللي ما توكلش خوها. لا، ما كاش. ما كاش، صح ولا لا؟ هاي قولوا. ها قشرتها، c'est bon. نجيب لك الماء ياك؟ اه، تعيش، جيب لي قهوه. انايا قهوه، انا معصبة راسي، لازم القهوه. طيب. انايا. القهوة، طيب. باش نطيب انا مليح لازم لي القهوه. طيب. قهوة تاع الجزائر بمزهر. كيما درتها لك قبيله. Voilà. قولي لي ما القهوة اللي درتها لك. جبت التمر تاعنا، الدقله بنينه ياك؟ انا ما كليتهاش parce que درسي انا نطبخ. اه نغني. Voilà. زيد ال courgette. سيداتي، كما راكم تشوفوا سيداتي، حاسه واش راه يدير سامي؟ سامي راه يوجد لي الاطباق ويوجد لي واسمو، يعاون فيا، يساعد. جاب لي الحمص، جاب لي.